شوفوا احلى مصعد بالعالم. هي الاخوة وين تبين؟ يوم الجمعة هنا تبين الاخوة. ديروا بالكم على اصدقائكم، اهم شيء بالدنيا. طبعا روا راح يتزوج مثل ما تعرفون، واحنا صار لنا سنة ننتظر شو وقت يستلم المفتاح مال الشقة، حتى الشقة تبقى لنا. يوم الاثنين. حبايب هسه ماخذيكم الدبي Food Festival اللي هو يصير مرة بالسنة، يجمع كل المطاعم وال اي مجموعات لها علاقة بالاكل. وليش نحكي ونلغي؟ هسه خو بناخذكم وتشوفون. هلا باباتي. استوني قاعد وما بي حيل اشرح. اليوم ناكل شاباتي. شاباتي شنو؟ شاباتي هاي الخبز الهندي. لا بشرفك. شاباتي. هلا باباتي. سوي لها جوجل، شوف هاي مني، ها هذا باص. ما لزقت هيك الزق الكاميرا بوجهك، هيك ما لازقها. ايش قد تلغي؟ ايش قد تلغي؟ ايش عدل؟ ما عجبهم يردون يروحون ياكلون الصمد. اي والله شنو هذا المكان؟ بابا ودونا مطعم عراقي نريد نهف نهف هيك. بعد صار expert مال hot dog. هلو. هاي منو؟ بلشت تمطر خلينا نشطح. شو وصلنا للبيت؟ اي بعدني جاي اصور. راح نروح ناكل بمطعم صمد العراقي. وهذا صمد العراقي. وهذا الكباب العراقي الأصيل، يا ريت والله تكونوا موجودين. يحلى الصمد بدون الشاي. ما يحلى. اسمع سمعنا الصوت، سمعنا الصوت. هسه جايين بمهمة جدا مهمة، اللي هي ورا هذا الأكل كله لازم نطق لنا غفة. والمتعود على النومات مال الظهر يعرف انه ورا القعدة يراد شوية واحد يحلي، فجايين نجيب حلا. Belgian chocolate؟ ناخذهم كلنا هسه، لا تخاف. جد. هاي واحدة قبل النوم، وان شاء الله من وعدها نطق لنا من شنو حبايه من الدكتور. شرفكم باعوا شاي صمد لو شاي رواء. فن عمي فن، وحاط ام كلثوم. وهاي شنو هاي مال التنظيف؟ اخاف تشفص بالحكي؟ تخسر الاخطاء. اجى عليوي فاجئنا اليوم، رايحين للبر، طلعه مفاجئة. شنو القصة؟ اكو حفلة افريقية ومحتاجين شنو؟ واحنا ضيوف شرف. الله، وماخذين شنو؟ وشنو طلبوا من عندنا؟ فرقه الفتشي بعد ما قررنا اسمها العراقية. ها يعني احنا رايحين نسندهم بالايقاع العراقي. نعم، لا هم يسندونا حبيبي، احنا ما نسند. هلا احنا ننسند. اهلا. عافية. Okay. And work. So are you going to set the beat with your feet? Yeah. هاي الاجواء حلوة شباب حبايب، والله لو انتم ويانا اليوم كانت ونسنا احلى ونسه. هاي قلبي من اشوف الدولمه هيك يصير بي. بس اكل. بس ناكل، مو بكل فيديوهاتنا فشلة. عندنا اجتماع صغير ويا الفرقة، راح نسوي fusion افريقي على عراقي اليوم. احماء سريع من الفرقة. احنا شو اسمها فرقتنا هسه ما عرفنا، لازم نلقى اسم. And you give us dance, okay? General dance. لقينا اسم للفرقة، أبشركم، سميناها فرقة طو، فرقة طو الموسيقية. فإذا عجبتكم فرقة طو راونا كل تشجيعاتكم بالفيديوهات الجاية إن شاء الله. وهسه جايين نجرب شاي الكرك. السلام عليكم. وعليكم السلام. شاي كرك؟ اي نعم. كرك كرك؟ كرك كرك. أصلي؟ أصلي. الله، أنا أصلي. الدنابق يا معود. اليوم يلا اليوم صفقة صفقة. اليوم نبقى للصباح. اليوم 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 نبقى للصباح. يلا اليوم اليوم نبقى للصباح. اليوم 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 نبقى للصباح. وهذا ال vlog راح ينتهي هسه. اليوم اليوم الصباح. يلا يلا اليوم اليوم الصباح.